عليكم الحباب. اليوم جبت لكم وصفة البقلاوة التقليدية، أربحوا معايا نديروها مع بعض. عندي هنا 4 كيلات فارينة، رشة تاع الملح ورشة تاع لافاني. عندي هنا بول نتاع اللي كيلت به الفارينة، درتو سمن وذوبته وخليته برد لي. هنا درت ماشي بول معمر، الفارينة عمرتها كامل، من البول تاع السمن نقصوله شوية باش ما تجيناش بزاف ميدومه. البقلاوه ما تحبش ليدام بزاف. هنا عندي السمن، الكيله تاع السمن، وعندي الحبات تاع البيض. دوك ندخل السمن مع الفارينه، ومن بعد نبدا نطم بالبيض والمزهر. شوفوا الطريقه كيفاش نديرو باش نديرو البسوس تاعنا، يعني باش نبسو الفارينه ليدام ندخلوه داخل الفارينه هكذا، نحكوه بكف اليد. شوفوا لي دوكا كي بسست الفرينه مع ليدام. هنا نحط الحبه تاع البيض في الوسط ونفتحها بشويه نتاع الماء زهر والماء، نكون دفيته شويه باش ما يديروش لي غيمو كي ندير العجينه، كي نطم العجينه ونبدا نطم ونطمها ماشي متلوقه، نطمها يابسه. شوفوا نفرغ ليدام تاعي ونبدا ندخل فيه في الفرينه. هذيك شوفوا العجينه اللي تحصلت عليها كيفاش تكون شاده روحها يابسه. خليها ترتاح على الاقل 2 سوايع فما فوق، تقدروا حتى تبيتوها وتخليوها غدا من داك باش تبداو تفاصوني في البقلاوه تاعكم. اذا حبيباتي شوفوا هنا راني حليت لي بول تاعي. هنا عندي 12 كره تاع العجينه، وهنا عندي لا مايزينا تاعي. نغطيهم باش ما تنشفليش العجينه، ونبدا نفتح بالوحده. ناخذ اون بول وندير لا مايزينا ونبدا نفتح فيها. دوك نوريكم. هايليك نحكم وحده، نرش لا مايزينا، رشوا مليح لا مايزينا ما تخافوهاش. فوالا نبدا نفتح، نديرها دائره هكذا كيما راكم تشوفوا. هكذا نحطها، نجيب لا دوزيام، نزيد ندير لها لا مايزينا، نفتح، نحطها فوق الاخرى هكذا. شوفوا نزيد ندير لا مايزينا ونحطها ونكمل كامل هادوك لي بول اللي مازالوا، يعني 12 وحده نديرها، ندير هذه فوق هذه فوق هذه، نحطهم يريحوا ومن بعد نفتحهم كامل على مره. دهنت السنيوه تاعي اللي راح نحط فيها، هذه سنيوه فيها 30 سنتيمتر مدوره، درت فيها السمن ودوك نبدا نحط في لي فاي تاعي. هيك شوفوا هنايا درت جوز مع اللوز، خلطتهم 3 كيلات مع كيلو سكر ونميتهم بالمزهر ودوك نحطهم كحشوه. هذيك الاخرى تاعي بعد ما كملتها العجينه بعد ما استفتها داخل